الشيخ غلال كيقدم لكم هذه الجمعية ديال صف حيدوس، يعني غرادي العين بالمجموعة ديالو اللي راهي منتصره في المدينة الشرقية، مدينة وجده. وهذا الفيديو اللي كيهديه لكم الشيخ علال مع يعني جمعية حيدوس، يعني من المدينة نتاع سيدي غزوان، اللي راه يعني هذا المهرجان راه يعني نتاع بركان وبن في كل فرحه. واليوم ان شاء الله الاختتام، وكنقول لكم هذا الفيديو كنهديوه للجمهور داخل الوطن وخارج الوطن، مغاربة فين ما كانوا. وهذا يعني الشيخ العيد حيدوس الغرادي المعروف يعني بحيدوس، اللي راه يعني مخلي واحد البصمة في المدينة نتاع وجده، المنطقة الشرقية. مرحبا وسهلا بك. غادي تجيبوا لنا خويا واحد الحال، واحد الحيدوس، واحد 5 دقائق، نشوفوا هذه المهنة ديالكم اللي راكم منتشرين بها، وغادي تنطلق ان شاء الله في واحد الفيديو اللي يشوفوا العالم. ومرحبا وسهلا بك الشيخ العيد. الله يحفظك، شكرا شكرا، مرحبا. يلا اخويا، بسم الله. دائما مباشرة معكم من قرية فزوان. partage partage خوت، والاشتراك في القناة باش يوصلكم دائما الجديد مع عبد اللطيف القنوري. غادي نشوفوا واحد اللوحة فولكلورية الآن مباشرة من قرية فزوان.